السلام عليكم تو الموند، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير. اليوم غادا ندير معكم السفه، ولكن السفه كلشي كيعرف يديرها. مي انا غادا نتشارك معكم الطريقه ديالي. الاخت ديالي تشهات السفه، دونك غندير ليها السفه وغندير شويه الدجاج دو كوتي، غير شي شويه. هذه السفه هنايا عندي جوج زلايف ديال الروز اللي كيكون بحال هكذا. هذاك الروز كلاصي كنقولوا ليه في المغرب. دونك درت هنايا جوج زلايف ديال الروز وربعه الكيس، ربعه الزلايف ديال الماء. دونك دو غران بول دو ري كوم سا كيكون ان بو فا دو كولور جون و 4 grands bols d'eau. Je vais laisser bouillir pendant 10 minutes. Après je vais le mettre dans le couscoussier. Ça fait la sefa marocaine. Donc هنايا غادي نخليه يطيب ليا لمده ديال 10 دقائق. دونك درت فيه شويه الملحه، جوج زلايف ديال الروز وربعه زلايف تاع الماء. غادا نخليه هنايا يغلى ليا 10 دقائق وغادا نكمل معكم نوريكم الطريقه كيفاش كندير ليه. كنفورو غير تفويره وحده صافي ونرجع معكم. صافي هنايا دابا غادا ندير الماء يطيب في الكسكاس. غندير فيه شويه الملحه في الماء، ان تي بو دو سيل دون لو، وغادي ندير واحد جوج عويدات ديال القرفه غير صغار، ولا 3 بيتي باطون كانيل. جو ليس لو بويير، غنخلي الماء يغلى ليا مزيان مزيان مزيان. وهنايا دابا الروز صافي هنا بدا كيشرب ليا في الماء، غنخليه حتى كيشرب في الماء مزيان وغادي نزيد ليه الزبده. دونك جو ليس لو s'évaporer. Après je rajoute du beurre et les raisins qui sont déjà dans l'eau. Je les ai laissés déjà dans l'eau. خليت هاد قولي لي الزبيب خليت الزبيب في الماء كيترقد. علاش اسمها الفرنسي بالعربيه؟ حيتاش كاين الناس ما كيفهموش. عندي المتتبعين حتى من فرنسا، دونك هما جابهم من الصفر. خصني يتعلموا. مالو كلشي يتعلم كل شيء مع الله بيقولوا. صافي هنايا شتو بدا كيشرب ليا الماء، شتي؟ صافي دابا هنا غندير شويه الزبده مع هذا وغادا نصفي سميتو. شنو سميتو؟ نصفي الروز. بناتي حبيبتي، واش نقطع الفيديو ولا نخليه؟ لا خليه هانتي جي معايا. تبعيني وتبعيني ويا لالا يا لالا. صافي هنايا هذا صفيتو. غادا ناخذ دابا الروز ديالي هنا هذا، فوالا. دابا غادا نزيد عليه الزبده، ما كيحتاجش هذا الفوره بزاف. شحال غديري من فوق فوره؟ جوج؟ لا عاد وحده صافي. وقيلا تيطيب الدجاج لا؟ الدجاج انا بحقيقه عرفتكم نتوما كتاكلوش ما تبغوش تاكلوا السفه بوحدها بحال هكا، زدت معاها الدجاج ضروري. شويه انا ما بغيت كاع ناكلو في حقيقه. مشهيه السفه حتى انا اللي شهيتها في حقيقه. شهيتها. فوالا هنايا نزيد لي غيزان اللي هو الزبيب. غادي نزيد هنايا باش كندير هنايا هاد سميتها الزبده باش ما يتعلقش، باش ما يشدش ليا الروز، باش ما يتعلقش. درتها في الكسكاس وغادي نحطها. طلع ليا فوره وحده صافي، غير فوره وحده. هانتوما راه ديجا نص طيبه صافي. غنسد عليها دابا، ندير عليها هذا الغطا ديالها ونخليها حتى تفور ونرجع معكم. صافي هنايا كملت ليا الفوره، ما كتاخذش الوقت بزاف، سا دوموند با بوكو دو طون. دونك غادي نديرها دابا في هنايا وغادا نزيد عليها السكر كلاص. هنا درت شويه اللوز غنحمرو باش كنزوق به. لا سي ان بو d'amande concassé, c'est pour faire ça donne un goût, c'est pour la décoration aussi, et ça donne un très bon goût. كيعطي واحد المذاق زوين حتى هو في هاد السفه. الثقيل كتبقاو تزيدوه على حسب الذوق. السكر غلاس vous l'ajoutez selon vos goûts.
انا كنبغيوها تكون شويه حلوه. صافي دوختكم كتمشي هنا وتمشي هنا، تمشي هنا وتجي هنا، دوختكم عليا دوختكم. صافي هنايا المهم كديروا السكر وكتذوقوا. جاتكم مسوسه هي هذيك زيدوا ولا جاتكم، المهم السكر كيبقى على حسب الذوق. نذوق واللي فيه السكر اللي في السكر ولا اللي فيه السكر بلا ما يدير، بلا ما يدير السكر، اللي فيه السكر بلا ما يدير السكر. اللي فيه السكر بلا ما يدير السكر. المهم حنا كنبغيوها تكون حلوه، ما تحلاش بزاف، ما نحلاش بزاف لان غادا ندير فوق منها السكر. وقيلا داك الدجاج صافي ياك، صافي خلي فيه شويه لاصوص. يلاه كفايه صافي. صافي هنايا دابا غادي ندوز، غادا نرافقو غير مع شويه ديال الدجاج. هنايا عندي الفخيضات ديال الدجاج، غادي ندير هنايا غير نص معلقه ديال البزار باش ما يجيش حار بزاف. هنايا غادي ندير معلقه ديال السكينجبير، كنعرفوا راه الدجاج كيبغي السكينجبير، معلقه صغيره ديال السكينجبير. ندير معلقه صغيره ديال الخرقوم مبلدي، une petite cuillère de curcuma, une petite cuillère de gingembre, une petite cuillère, une demi-cuillère de du poivre. Et là عندي شي جوج فصوصه ديال الثومه، دو غوس داي غابي. صافي ندير الزيت وغادي نخليهم يتقلاو ليا مزيان. je remets un peu d'huile et je les laisse bien macérer. Après غادي نزيد شويه الزيت صافي نخليهم يطيب ليا يتقعد مزيان. غندير فيه حتى شويه السمن، غنزيد فيه حتى شويه ديال السمن وشويه ديال الزعفران. فوالا غير شويه هنا صافي غادي نحطو يتقلى. دابا هنا دومي كويير ديال السمن. شهيتي السفاح حنا خصنا كنديرو السفاح، ندير معاه شويه تاع الدجاج. هنايا عندي واحد شويه ديال الزعفران صافي ونخليه يتقلى ليا مزيان. نقطع البصله ونرجع معكم. هنا الدجاج كيتشحر ليا مزيان، غنخليه حتى كينشف من الماء، ماشي من الماء، من لاصوص. صافي وغادي نبدا الدريساج. يلا سكينه واجي باش تشديني. حالف عليك تجي باش تشديني. يلا نوضي غنبدا نحط دابا، غنبدا نحط. غادي وي انا كنصور دابا. صافي هنايا غنخلي هادشي تاي ونشف وغنبدا نحط دابا. انا ما بغيت كاع الدجاج كتاكلوها نتوما. صافي ديرها. فوالا ندير شويه هنا السكر في الجناب. علاش ما نديريش في الطبيصلات؟ نزوقوا باش يجي المنظر زوين. ما تدارش فيها القرفه؟ كدار فيها القرفه. صبري عليا يا الحبيبه، صبري عليا عشان الجوع. انت غتاكلي بقيتي تاكلي تخرج لك من عينك ياك. وكا كيقولوا لها ما عرفتي تعرفي من ودنيك، وقيله من ودنيك كيقول لك نصاوبها لك بقيتي تاكلي تخرج لك من ودنك. كيقولوا لها بحالك ولا لا؟ واقيلا مسكين ساكنه خصها صافي جا الجوع دابا ولات كتهدرز. هي ظريفه ولات ظريفه. خصك تسمعي الصوت ملي كيجي الجوع متبقاوش تسمعوا الصوت ديالها. ها بصح تصوتي تولي حنين. كيولي حنين حتى شوف الجوع.
كنا كان يبقى فيك الجوع ديما. هنا غادا غدير لي بحال هكا. كيجي واعر. لا شنو بغيتي؟ تغسل المنظر. شي المنظر كيجي داكشي زوين. كاين عندك اللوز ديريه مع سميتو، مع اش تخلطيه مع الروز. صافي بركه ما تكتريش اللوز. باغا شتي اللوز بزاف. مقلي غادا نحطو في الفران. لا درتو عف هذا. صافي عزيزاتي قربي لهم يشوفوا صفتي اكسبريس. هاد العجيبه والله الا الصفه اكسبريس دغيا دغيا لا زوينه وريحتها فنه بعدا. السرفر عيا تجبد. يلا ندوزو اطابل وغادا نخليكم مع الموالي حنا ناكلو وراكم معنا. خاص اتاي من دير بعد. يا ويلي على خاص راه ما عنديش النعناع. باقا عاوتاني ما باقي عنديش عنديش النعناع. ما تجيبو كيس قاده. دابا نجيب كيلو ديال النعناع. يلا خليكم معنا. كيلو رز. تغدينا وسالينا تشهينا القبال. نوستالجيا كتفكرنا في لي فاكونس في المغرب وفي الصغر ديالنا. القبال كان كيحمقني انا القبال بحال هكذا، وسيرتو ملي كيغطسوه في الماء والملحه. وما قلنا شنو غنما شنو عرفتي قلبنا عليه بالريق الناشف بعدا هاد الكبال ما لقينا تغفر لينا ربي الذنوب. صافي جبنا الكبال نقيناه شي شويه وشعل لينا راجلي الفاخر. زندنا المجمر مزيان لا ايوا حطينا الكبال يتشوى. بقينا هكبال هادي تنفع هادي الضر. شوينا الكبال جا واخا ماشي ما فيش هذاك المذاق ديال المغرب 100% 100%، ولكن المهم رجعنا الذكريات نوستالجيا وصافي. بداو كيتحمروا بحال هكا دابا على طقطقه الكبال. سمعوا الطقطر طلق. فوالا خصهم يكونوا بحال هكذا. كيتحمروا من بعد غادي نغطسوهم في الماء والملح. هذه تحمرات بزاف. لا باس. وهذه لو بول دار فيها الماء والملحه. ملي غادي تشوى داكشي غادا نغطسوها في هذا الماء والملحه بحال الكبال اللي كيتباع في الزنقه. هو الكبال ديال الزنقه لا يعلى عليه، ولكن حنا نحاول. وهنا غطسناهم في الماء والملحه. وهنا كتكون سالات لا فيديو ديالي. جو فو غرو بيزوات ونقول لكم ان شاء الله بور لا بروشين فيديو. فعلوا الجرس اللي على اليمين ديالكم. السلام عليكم.